السلام عليكم mes abonnés وكاع الناس اللي راكم تشوفوا فيا. اليوم نهاري التالي في وهران، alors قلت obligé اللي نروح ناكل كارانتيكا في الطحطاحه. alors صحاب وهران وهارنا يعرفوها bien comme il faut هاد البلاصة اللي راني فيها. alors بغيت يعني نفكر الناس aussi اللي راهم في الغربة يتو بالكارانتيكا حامية. alors هادي 3000 صافي 15 سنتيم، 15 سنتيم، وهذا ال jus مقابلي ب 10 سنتيم صافي 2000 تاع البلاد، يعني غلقه تاع من ال four، حاجة من ال four بنينه. voilà راجلي تاني يبغي الكارانتيكا، هيا راني نباسيها له وكاع الناس اللي يبغوا الكارانتيكا. alors نقول لهم ناكلها في بلاصتكم. voilà يعني بغيت نقاسم معاكم يعني فيديو خفيف تاع la fin تاع mes vacances. ايا ونتلاقوا الخطرة الجاية ان شاء الله، نختموها ان شاء الله بالطحطاحه. allez بسلامه عليكم.